وأما بنعمة ربك فحدث. وأما بنعمة ربك فحدث. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ألم نشرح لك صدرك. الله الله. وأما بنعمة ربك فحدث. ألم نشرح لك صدرك. لا وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ما شاء الله. ووضعنا عنك وزرك. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. الله الله. فإن مع العسر يسرا. الله الله. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. الله الله. فإن
اقرأ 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 باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم بسم الله